طبعا كلنا لاحظنا ان قوام الجيسو في الطريقة التانية اخف وسايل اكتر من الطريقة الاولى. طبعا السبب في كده ان احنا في الطريقة التانية. السلام عليكم. النهاردة ان شاء الله هنعمل الجيسو بطريقتين مختلفين. احنا قبل كده كنا اتكلمنا عن الجيسو في فيديو سابق وعملناه بطريقة واحدة واستخدمنا فيها الوان الاكريليك، لكن طبعا الوان الاكريليك بقت غالية دلوقتي، فهنستخدم النهاردة دهان الحوائط البلاستيك. أول طريقة هنستخدم فيها بودرة التلج. هناخد كمية من بودرة التلج ومعاها كمية قدها من الغيرة الأبيض، غيرة الخشب. وهنقلبهم مع بعض كويس. وده شكلها بعد ما اتقلبت. وهنضيف عليها نفس المقدار من دهان الحوائط. ودهان الحوائط ده اللي هنستخدمه بدل ألوان الأكريليك، وهنقلبهم كويس أوي مع بعض. ده شكلها بعد ما اتخلطت الخامات مع بعض. وطبعا دهان الحوائط اداها اللون الأبيض الناصع زي ما احنا شايفين. واهم حاجة زي ما بقول دايما ان اهم حاجة في عمل الالوان والعجائن الفنية هو الخلط الجيد للخامات مع بعض، ندمجها مع بعض كويس قوي عشان ناخد جودة عالية. ودلوقتي الجيسو اللي عملناه جاهز ان احنا نستخدمه على اي خامة، وهنجربه على الخشب. ده شكله بعد ما اتدهن. دلوقتي هنعمل الطريقة التانية. ده جبس ابيض طبعا، لونه معروف. وهنحط عليه ميه. بعد ما خلطنا الجبس بالميه كويس هنحط عليهم غيره ابيض، غيره الخشب. حطينا معلقه جبس، هنحط معلقتين غيره، يعني ضعف الكميه غيره. وهنقلبهم مع بعض كويس.
زي ما بقول وبكرر دايما، اهم حاجة في الشغل بتاعنا ده ان احنا ندمج الخامات مع بعض كويس جدا، يعني ما نستعجلش في عملية التقليب خالص. وده شكلهم بعد ما اتخلطوا مع بعض. دلوقتي هنضيف عليهم دهان الحوائط. هناخد من دهان الحوائط قد الجبس بالظبط، نفس المقدار. وده شكل الجيسو بعد ما قلبناه كويس. وهنجربه برضو زي ما عملنا في الطريقة الأولى. وده شكله بعد ما ادهن على الخشب. طبعا كلنا لاحظنا ان قوام الجيسو في الطريقة التانية اخف وسايل اكتر من الطريقة الاولى. طبعا السبب في كده ان احنا في الطريقة التانية لما استخدمنا الجبس حطينا معاه مية، والمية طبعا هي اللي سيلت الجيسو بالشكل ده وخلت قوامه اخف. بالنسبة للطريقة الاولى، لو اي حد عايز يخلي القوام بتاعها اخف هيضيف لها شوية مية صغيرة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الشرح بتاعنا النهاردة. واللي عنده اي استفسار يكتبه لي في الكومنتات تحت الفيديو، واللي شايف انه استفاد من الشرح يدعمنا بلايك وشير عشان نوصل المعلومة لأكبر عدد من الناس. واللي مش مشترك في القناة يعمل اشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصله اخطار بكل جديد. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله.